Hello from KG Teacher on Spot. Today we have new news for you. We are changing our title and it's not going to be KG Teacher on Spot anymore. It will be English Teacher on Spot. It's upon your demand a little bit. We thought about helping everyone, not only the kindergarten teacher and the educators. We thought about helping also the mothers at home, the people who need to learn the language for using it every day, not for studying and work. So احنا قررنا نغير التايتل بتاع اسم الجروب من KG Teacher on Spot ل English Teacher on Spot. بناء على طلب ناس كتير احنا حبينا بدل ما نفيد بس الإديوكيتورز المعلمين والKG ستيج، حبينا ان احنا كمان نساعد الناس اللي حابه تستخدم الانجليش كلغه، او انتي او في البيت وحابين تعلموا ولادكم الانجليش صح، فمحتاجين انتوا كمان البيز. من غير تعليم ده ماضي ده مضارع ده مستقبل، هنساعدكم انكم تتعلموا اللغه كلغه تستخدموها فقط وقت ما تحبوا تستخدموها في شغل، تستخدموها في كوميونيكيشن، تواصل مع ناس بتتكلم انجليزي، مع اولادكم لما تيجوا تسافروا. بدل ما نحاول نخليها كلغه بتعلموا قواعدها، هنخليكم تتعلموها كلغه لاستخدامها. وعشان نبدا صح، the first thing that we have to start with، أول حاجة نبدأ بيها هي sounds of the letter. من غير الساوندز، اللي يتعلم الساوندز في صغره أو بداية تعليمه للغة حتى مهما كان سنه إيه، يتعلم الساوندز غلط، أصوات الحروف غلط، أي كلمة هيقراها بعد كده أو يتكلم بيها هتطلع غلط. فدايما الساوندز بالنسبة لنا أهم حاجة نبدأ بيها تدريس الإنجليش، عشان أي كلمة بعد كده نقراها، any word that you're going to read، أي sentence you're going to pronounce and say، حتى كويسة كمان علشان الكفاءة والمهارة في الكلام، وكمان لما تيجي الأكسنت بتاعت الكلام تطلع كلها مظبوطة، مش محتاجين تتعلموها من حد يديكوا الفلوينسي في اللغة. فنبدأ مع بعض بالساوندز اوف ذا letter. طبعا هتحتاجوا تدريب عليها، هنسيبها لكم أسبوع تتدربوا كل يوم، عايزين تدربوا ولادكم عليها عشان نعرف نبدأ الإنجليش صح. فنبدأ sounds of the letter. First of all, we start with A. We don't say عشان نقرأ إنجليش ونتكلم إنجليش صح ما بنقولش اسم الحرف A، بنقول صوت الحرف، ولازم يطلع مجرد من أي حركة بعد الحرف، ما بنقولش لو قلنا في H معناها كده إن أنتِ قلتي الصوت غلط، لما تيجي نقرأ هنقرأ برضه غلط. الصوت لازم يكون مجرد من أي حركة بتيجي بعد دي. It's A. The other one ده ب مكتوب. لو حطيتي ايدك وقلتي ب هتلاقي مفيش هواء طالع. ب بعدين we start to do it، حتى احيانا بنعملها للاطفال زي كده كانه cat. بعدين this letter is د مش ده ولا ده، it's د مجرد من اي حركه تانية. د after the it comes this letter اللي بيلخبط الناس كتير ان هو E بس ما بيتنطقش E، بتنطق A. دايما حتى نقول كأنك بنضحك A. بعدين بعده letter F. في ناس كتير بتغلط وتقول ف هو مش ف ولا ف، it's then g مش جه، it's g. الحرف دايما مكتوم صوته مقفول ما فيهوش اي حركه بعديه. ج then مش ه، it's then I بتتنطق مش اي، بتتنطق اي. بعدين the J is ج مش ج ولا ج، it's ج then ك then ما بيتقالش ل بيتقال بعدين then we go to the rest of the letters. Then o then p then kwa then وخلي بالكم لما بنقول ما بنقولهاش بتكرار في اللسان،
لسان اللي بيقف فوق في سقف الحلق وبيتقال ر. بعدين then then حتى لما يجي نعلم الولاد احنا بنقول لهم as if your tummy is hurting كأن بطنك بتوجعك عشان يفرقوا بين الأ والأ. بعدين then مش وه it's then then and هنقولهم تاني كلهم ورا بعض بحيث ان يبقى عندكم الفيديو متكرر عشان نرجعها مع بعض. أ ب ك د إ ج إ ج ك ل م ن أ ب ق ر س ت أ و طبعا احنا لو اتعلمنا ازاي نقول الساوندز كويس واتدربنا عليها كويس جدا هتبقى اساس متين للقراءه بالانجلش بعد كده، وكمان لاستخدامها لما نيجي نقرا اي كلمه هنعرف ننطقها بسهوله ويسر لان احنا عارفين الساوندز مظبوط، وبالعكس هتطلع بفلونسي كانكم بالظبط متعلمين بره. احنا هنبدا بالساوندز حاسبها لكم اويك، then هنبدا بعد كده بكلمات ليها علاقه بمواقف. هنبدا ناخد بروجرام، ممكن مثلا ناخد حاجات تبع ادوات رسم ونقول اسماء vocabulary، يبقى عندكم كلمات كتير ونبدا تستخدمها في جمل عشان تعرفوا تستخدموها مش فقط تعرفوا معاني الكلمات. اتمنى تكونوا استفدتوا and soon we're going to complete our video. Thank you for listening.